السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم قناة الشيف سهيلة ديزاد. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم وصفة وصفة لي طرونج تاع باتيسري باش نقول لكم حبيباتي بدون بيض. المكونات موجودين في كل بيت والبنة ديالهم خيالية. راح نعطيكم كل الاسرار باش ينجح لكم وتجيكم البنة كيما تبغوها. نقول لكم حبيباتي اي وحده جربت هذه الوصفه من قناتي الاولى تخلي لي هنا في التعاليق وتعطيني الراي ديالها في هذه الوصفه. نقولكم ما تلاطوش لا فيديو. واش نحتاجو هنا؟ نحتاجو كاس ونص تاع الماء يكون بحرارة الغرفة، يعني من الحنفية عادي. راح نزيدو له حبيباتي كاس تاع السكر كما راكم تشوفوا هنا، ونضربو مليح مليح الخليط ديالنا حتى هذاك السكر كامل يذوب. باسكو الا زيدنا عليه الزيت والسكر كان عاده ما دابش، يزيد هذاك الزيت يعذب، هذاك كما نقولوا هذاك السكر يولي يعطّل باش يدوب لنا. أما لا تذوبوا في الأول السكر نتاعكم، من بعد حبيباتي ضيفوا عليه كاس إلا ربع تاع الزيت بعد ما هذاك السكر يدوب لنا. وهنايا راح نجيبو كاس تاع الفرينة. هنايا حبيباتي الكاس اللي تكيلو به في الاول قعدوا تكيلو به حتى للاخر. هنايا دائما الفرينة ديالكم لازم تغربلوها كي تجيو ديروا الكيكات نتاعكم باش هذوك لي كيك يجيكم خفاف بالبزاف. هنايا ضفت الكاس الاول ودخلت المكونات ديالو مليح مع بعضياتهم حتى ولا الخليط متجانس كما راكم تشوفوا هنايا في الصورة. من بعد حبيباتي راح نجيبو كاس الا ربع تاع الفرينة ونضيفو عليه هذاك الربع الباقي نضيفوه كاكاو. هنا استعملوا النوعية جيدة الكاكاو البني اللي يجي كما نقولوا هذاك اللي كحل ما تجيش فيه الريحة تاع كاكاو، مي هذا اللي بني تجي فيه الريحة ما شاء الله، ولي كيك نتاعكم يجيوكم بنان بالبزاف. كما راكم تشوفوا هنا زيد تقيس زوج مغارف كبار تاع كاكاو بين ما عمرت الكاس كما راكم تشوفوا. من بعد حبيباتي تانيك هاد الكاس لازم نغربلوه باش الكيكه نتاعنا تجي خفيفه. هنايا بعد ما غربلته دخلته في الكيكه نتاعي مليح مليح حتى ولا هذاك الخليط متجانس. واكيد راح نضيف عليه زوج باكيات تاع خميره الحلويات. وهنا يا حبيباتي اللي تقول لي الفرينة اسكو ندير كيفك ولا نقص ولا نزيد، نقول لك حبيبتي هاد الكيكه يعني العبار سوا سوا هذا هو. نقول لكم حبيباتي هنا في الاخير ضيفوا له مغرفه كبيره تاع الخل وخلطوا المكونات ديالكم مليح حتى يولي الخليط متجانس. راح يعطيكم حل بنه هذاك وحل خفاف للكيكه تاعكم ما شاء الله. يعني جربوها على ضمانتي. هنايا جبت السنيوه تاعي ضفت كنت دهنتها بالدهان ورشيتها بالفرينه وسكبت الخليط نتاعي فيها. من بعد حبيباتي مشيت هكا عليه غير بشويه باش الخليط ديالي يجي متساوي، وكي ندخلها الطيب لي كامل قد قد. من بعد كنت ديجا شعلت الفرن تاعي على 180 درجه، طيبتها من تحت وعاود شعلتها من الفوق غير شويه نشفت، ما راحش تاخذ معكم وقت طويل في الفرن. ودائما كما وصيتكم لازم السنيوه تاعكم ديروها في الوسط تاع الفرن وطيبوا الكيك تاعكم باش يجيكم يعني طايب ويجيكم خفيف وما يجيكمش محروق. وهنا يا حبيباتي بعد ما الكيك نتاعي طاب كي خرجته خليته حتى برد وسقيته بكاس تاع الحليب يكون بارد. واللي ما تحبش الحليب تقدر دير الشربات. من بعد نجيو حبيباتي لهنايا الطبقه الثانيه. واش نحتاجو كاس تاع كريم شانتيي ونحتاجو نص كاس تاع الحليب ونضيفو مغرفه صغيره تاع كاكاو. وهنايا انا ضفت عطر الشيكولا وانتم لكم الاختيار، اللي ما عندهاش تقدر ما تضيفش. وتقدروا تضيفوا مغرفه صغيره تاع الشيكولا تاع طلي. هنا قعدت نضرب الخليط ديالي حتى تضاعف الحجم دياله كما راكم تشوفوا هنايا في الصوره. من بعد حبيباتي بعد ما الكيكه نتاعي كانت بردت مليح مليح، لازم الكيكه نتاعكم تكون بارده، يعني تخليوها اكثر من نص ساعه حتى تبرد لكم غايه الغايه وتشربوها. من بعد ما تشربوها تزيد تخليوها تزيد كما نقولوا تشرب لكم مليح هذاك الحليب. هنايا نجيبوا هذيك كريم شانتيي نتاعنا ونديروها كطبقه ثانيه كما راكم تشوفوا في الصورة. نبقاو نسويو لها السطح نتاعها. هنايا حبيباتي الصنيوة الحجم ديالها 30 سنتيم على 37، يعني باش تكونوا عندكم العبار في راسكم، يعني الصنيوة تكون شوية كبيرة على هذه تجيكم تهبل. هنا نروحوا للطبقة الثالثة واسمحوا لي حبيباتي ما كنتش صورتها. واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو كاس تاع كاكاو، كاس تاع السكر، نحتاجو كاس تاع الزيت وكاس تاع الحليب. ونخلطوا المكونات مع بعضياتهم حتى الخليط يولي متجانس. من بعد نديروها فوق النار
النار نقعدوا نخلطوا فيها حتى تعقد لنا. بعد ما تعقد لنا تحبوا حبيباتي تزيدوا عليها لافاني ولا عطر الشيكولا. الا ضفتوا لها عطر الشيكولا راح يعطيها حلبنه ما شاء الله. انا ضفت لها عطر الشيكولا جات فيها حلبنه يعني تقول راكي تاكلوا في الشيكولا. وكانت واحد الاخت قالت لي انا كنت جربتها وما عقدت ليش. نقول لك حبيبتي خليها فوق النار شحال وانت تقعدي يعني كي تكوني دايرتها فوق النار قعدي تخلطي فيها حتى تبدا تعقد عاده ونحيها. وهنا يا حبيباتي لازم حتى تبرد عاده وديروها كطبقه ثالثه. وتاني حاجه حبيباتي هذه ما راحش تعقد لكم هكا تولي جامده كيما الشيكولا تاع الطلي. ماشي كيما نقولوا الشيكولا تاع الطل كيما هذيك الشيكولا اللي نكلاصو بها الكاطو. لا لا، هذه تقعد اطريه واسمها هي تقعد حاكمه روحها. هنايا جبت لاسباتور وبقيت نفوت هذيك الشيكولا غير بشويه. لازم هنايا حبيباتي غير بشويه باش تسويو لها السطح نتاعها كيما راكم تشوفوا هنا في الصورة. لازم نمشيو غير بشوية. ومن بعد كي نديرو هاد الطبقة الثالثة نخليوها حتى تبرد لنا مليح عادة ونقطعوها. هنايا حبيبتي انا كنت مزروبه قطعتها معاكم يعني شويه تعذبت في التقطاع تاعها. مي نتوما حبيباتي يعني لازم ديروها يكون عندكم الوقت. هنايا حبيباتي التزيين لازم حتى تقطعوها عاده وتزينوا. ما ديروش كيما انا زعما رحت كلي انا شاطره عند بالك اللي راني نتمشى نيشان مي في التالي ولا غير غلط. هنايا كي بقيت نقص لي طرونش تاع هادو يعني جات دي فوا يعني الموس يجيني في فين راني دايره كريم شونتيي. المهم حبيباتي نتوما حتى تقصوها عاده وزينوا الكيكات نتاعكم. تاني حاجة حبيباتي هنايا راح تخرج لكم أكثر من 21 حبة ولي طرونش يجيو ما شاء الله. تقدروا هذه ديروها حتى كمشروع لكم يعني والله غير راح تنجحوا بها. عندي واحد الصديقة دايرتها مشروع والله غير راح تسترزق منها. يعني تخدم هذوك لي بلا ولا كان اللي كانت بدات غير بوحدة زوج ودوكا راها واصلة حتى الخمسة تاع البلاوات يعني تخدم غير مع حلمقها. الخمسة تاع البلاوات في النهار تخدمهم وتبعتهم. هنايا حبيباتي نقول لكم هادو هما لي طرونج راكم تشوفوهم يعني كاش جاو ما شاء الله. هذيك الكيكه من تحت تجي متشربه تجي بنينه والله غير خير من هادوك تاع الشري. ودوكا نقول لكم وصلتوا لنهاية تاع الفيديو ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. نضرب لكم موعد عن قريب ان شاء الله ومع السلامه.